تو باش ندخل معاك في لعبه باش نعطيك انا اسامي نتاع حاجات وانت مواضيع، وانت يا تجاوب بالشعر يا تجاوب بغني. يا ميمتي. كان نجمنا. كان نجمنا. كنت تفرج فيك. توكل على الله. ها؟ توكلوا على الله، وانا متاكد لي المواضيع عندك فيهم ما تقول. به الشهرية. معقول الهدرة، معقول ما عادش خالط على الفول، حتى لو كان الشهرية حاجة دونية ومربية. تبقى أنا مانيش شوية راجل موظف مسؤول وعرافي راضين عليا، وفي الخدمة عندي ما نقول. ولا يوفى الشر وقتاش يا المناعي، وتجي الثروة لحظتها بذراعي. يوفى يخفف مسكين كي الخدام كي المتوظف، ما يجي نهار 11 كان يتنظف، تولي جيوب حناش ولا الفاعي. عيشة غلت نيران حاجة تعيف، والشعب راقد في العشاء المشواعي. صلاح الدين بوزيان. هذو مش أنا، هذوما احنا فكرنا كيفاش نلوجوا على monologuiste. معناتها ال monologuiste اللي تفقد حاليا في العالم العربي، ما عادش فما monologuiste. اي مش انا باش نغنيهم، اما تفكرنا في مشروع نلوجوا في حد باش يمكن يغني غنيات كان هذا monologuiste، فيها فن وفيها كلمة وفيها رسالة. به الدهان. انت منين جاي، منين ليك بابا؟ هي شنو منين ليك خويا، ماني وليدك. هذا المفروض انت تغنيها على الناس البطالة واللي عندهم الشايد ما لقاوش خدم. يقول لك صلاح الدين زاد ابو زين، يقول لك الحل انا لقيته فوشه وسطل، وانا نبيض ونعدي الخبزة بالدبزه ونعديها براس بصل. Adieu Baudelaire، adieu Voltaire، adieu Rimbaud، c'est fini les valeurs، c'est fini ça c'est moche، c'est fini ça c'est beau. نسيت ال maths مع ال physique وهبت حياتي للمسليك. هالحيط مازال، هالحيط كمل، انا توا لقيت الحل. فوشه وسطل وانا نبيض. انا نعرف زاد اللي عندك حاجة انا سمعتها، ما تنجمش تقول لي ما سمعتهاش. كان تحب ما تعملهاش في برنامج نفهمك، اما انا عجبتني برشا. عندك حكاية على الكلب العربي. يا ميمتي، هي الكلب معناتها كيفاش الكلب العربي اللي نسميوه نتاع الشارع، تولد في الشارع ما عمل حتى شيء، يتضرب، يتحجر، يتهز بك الوحدة، بك الحبل، يتقتل، يعيش في الزبله، يجيك قدام الدار يبدا يترجى فيك، كانها معناتها كيف كيما العربي اللي هو متهم بالارهاب ومتهم ترشنوه واتهامات، لكن احنا ما عملنا حتى شيء. انت سرقت، انت قتلت، انا سرقت، انا قتلت. وين نعرف؟ يحمي فيك à la limite. هذه هكاك هبلة معناتها. هي ليش نحب نعرفوا على الهبلات؟ لا نعرف امي لا بابا في الشارع، حليت عينيا حاير ضايع، ما نعرفش شكوني في الدنيا هذية. نبات نعس وما نرقدش، نحرص في اللي حجر فيا، ننسى ونعدي ونسامح فماش ما يعطف عليا. هو عربي وانا عربي، المفروض يتوصى بيا. كلب وانا ومش من اصلي، ونحترم الانسانية. انا حتى نحن قفلنا قفله باهيه بالكلب، حسيت حتى الجمهور والولاد اللي même les jeunes فيها راهو هكا فيها des dimensions اخرين اكثر من الكلب. يا ولدي هكاك هبلة. لا هما الفنان هي الهبلة قبل كل شيء. اكيد.